ميت اهلين وسهلين بهالقامة وهالعين بنت عمي. طمنيني شلونه وضاح؟ الحمد لله صار احسن الحمد لله. شلونك عمتي؟ تقبري قلبي انتي، تقبريني. اهلين بالغالي بنت الغالي. يو هلا طلعت يعني انا برانية؟ ليش انا مو غالية عليكي؟ لا ايوه شلون مالك غالية، بس اخي هو اللي رباني وبحسه مثل ابي، ورويدة اسمها على اسمي، بحسها قطعة من قلبي. شلون وضاح عمتي؟ ان شاء الله ماله عم يتوجع. وليه على قلبي يا عمتي؟ ليش وضاح بحسسنا اذا عم يتوجع ولا لا؟ هي مرت خالك وبنتها رويدة، لقوم استقبلهم. اي والله والله رويدة امبارح ما نامت الليل. يوه ليش؟ لانه هالدرسانة امبارح كانت عم تتناوع على العراضة من الشباك، ولي على طولي وشافت وضاح شلون انجرح ونزلت لتحت، ويا على طولي هالبنت لا من تمها ولا من كمها، وبقدرة قادر لحتى قدرنا نصحيها. لك اهلين وسهلين بمرت خالي. اهلين تقبري قلبي، اهلين بالغالية تقبري قلبي. لك شلونك رويدة؟ اهلين بنت عمتي، شلونك؟ تمام الحمد لله. شلونه خالي وشلونه وفيقة وعليا؟ ان شاء الله بخير؟ الحمد لله تقبريني كلياتهم بخير. الهي يفرحني فيكي ويكللك بالرضا يا حق. ان شاء الله بتفرحي برويدة ورشدي. لك صحيح نسيت اسالكم، كيفه محجوب الصغير؟ بخير ببوس ايدك، ان شاء الله بيقبر قلبي. اسم الله عليه على هالحكيات اللي إله شو صايرين. اسم الله حوله، الله يحرسه ويحميه. وينه وضح هلا؟ بأوضته تقبريني. عنده حدا؟ لا ما في حدا. لكان لا اطلع اطمن عليه قبل ما يجي حدا. يا مو اخوك فايق ولا نايم؟ لا يا مو فايق. إلا كان الله يرضى عليك يساوي لنا فنجان قهوة لبين ما اطلع انا ومرت خالك شق عليه. حاضر يا مو. تفضلي مرت اخي نطلع لعند وضاح. يلا تقبريني يلا. تفضلي. يا مو وضاح. ايه يا مو. مرت خالك بدها تشق عليك. ايه تفضلوا يا مو، تفضلوا، اهلا وسهلا. شلونك يا مو وضاح؟ تشكو القاس ان شاء الله. نشكر الله الحمد لله مرت خالي. اتقطع عليك على هالضربة. تقبرني يا مو، ان شاء الله الجرح مو كبير. اه؟ ايه لا مرت خالي مو كبير مو كبير. شو طلعت لهون وليه مقصوفة الرقبة؟ يلا انزلي لتحت. معلش مرت اخي، شافتنا طلعنا طلعت ورانا، شو فيها؟ شو يا اكلتي بهدله؟ شو عرفني؟ شفتهم طالعين لفوق قمت لحقتهم. لا غشيمه قال يعني ما بتعرفي مين في فوق. شو معرفني يعني؟ ان شاء الله طالعك هالطلعه وانت عروسه يا حق. سميحه. شو؟ وين القهوه؟ يلا. يلا على القهوه. لك ان شاء الله بتسلمي لقلبي على هالرتابه. اي والله والله عمك ابو وضاح ما يشوف جات هالفواكه ليطير عقله. تقبر قلبي ان شاء الله، طول عمرها متقنه وبتحب الزوزه او الترتيب. إيه لكن ام عبدو لكن طالعه لعمتها مرتبه. بتعرفي سميحه، لما بفيق الصبح بسمع صوت العصافير عم تزقزق على الياسمينه، أنا متسطحة على التخت ومغمضة عيوني، بحس إنه وضاح بعت لي إياهم. رويدة شو عم تحكي أنتي؟ إيه بدي أحكي، ابن عمتي وبحبه من يوم ما كنا صغار لهلا، ما غابت صورته عن بالي ولا لحظة. بتعرفي لما شفته انضرب نار وشعلت بقلبي وطلعت من عيوني وما عدت شفت شيء. رويدة شو جنيتي؟ والله إذا حدا من أهلك بيسمعك والله والله ليذبحوكي مثل ما بيذبحوا الخروف. ايه يذبحوني ما بخاف. هيك يا عيني زي القهوة. يسلم. والله يا سموحة مالك علي يمين، لما دريت انه وضاح انجرح بالسيف ما صدقت وقلت لحالي اكيد اكيد ماتوا اهلي ما بدهم يعني قدرة. يوه فال الله ولا فالك. زكية شو جدبة انت يعني؟ يوه شبكن، ليش انا شو حكيت؟ يامو يلا قومي بدنا نمشي. ايه يلا يامو بس نكمل هالسيرة، يلا تقبريني. وين رويدة؟ لسه بكير. لا بنمشي بيكون أحسن، كلام بهز البدن يا لطيف. شو موضح شايفك لحالي؟ ايه تقبرني، هلا البيت كان مليان حريم جايين يهنوني بسلامة وضاح. الله يكتر المحبين. إلى جاط الفواكه هذا مين مشكلسه ومرتبة ايه؟ هذا شغل بنت اخي رويدة، تقبرني شو مرتبة ومزوقة، وهذا الجاط عملت لك اياه الك خص نص. خص نص الي؟ ايه، وقالت بس يجي عمي ابو وضاح من الشغل بيلاقيه جاهز وبياكل وبتنفتح نفسه. والله شي بيفتح النفس. تعي معي كلي لك حبة فواكه، تعي. ما بدي اكل، هلا شغلي ما عاد يعجبك وشغل رويدة صار بيفتح النفس. شو موضح؟ شايفك غرتي. لك انا حبيت شغلها لانه اسمها على اسمك، مو بس هيك طالعه الك كمان مرتبه ومتقنه وما شاء الله حولها وحواليها. ابن عمي، انا بحبها كثير لرويدة، شو رايك نخطبها لوضاح؟ يا حبيبي نحن برويدة وحده مو خالصين، شلون ما يصيروا تنتين ولي؟ بالله شو؟ ايه بلاها لك. لك روقي يسلم لي النقوزي، انا عم امزح معك. لك انا شو عيشتي من غيرك؟ 30 سنة صرنا متجوزين، علي ما علي ما بتهنى لي اللقمة إلا من تحت إيديكي، وأوعيي إذا ما لبستيني إياهم ما بطيقهم على بدني. لك عادي الله يخلي لي إياكي ولا يحرمني منك. لك شو عيشتي بلاكي أنا؟ والله عدم. هيك اعترف. لك طول حياتي معترف. غصبا عني معترف. لا خلينا ناخذ له اياها لوضاح، شو بدي احسن من هالرويدة؟ ما شاء الله اصل وحسب ونسب، واسمع على اسمك، الله لا يحرمني هالاسم. والله تاريخ شاغل الحارة كلها، رجال وحريم وصبايا. وانت شو عرفك؟ شلون شو بيعرفني؟ إذا نسوان الحارة كلها اجوا هنوا أمك بسلامتك، والرجال عم يهنوا أبوك، والصبايا عم يهنوني. نيالك قديش غالي على هالناس. بتعرف إنه في ناس ما عم يناموا الليل من خوفهم عليه؟ ما عم يناموا الليل من خوفهم علي؟ إلا كان، إيش مفكر حالك قليل؟ ومين هدول بقى؟ ما بقول لك. سميحة؟ شو بتعطيني لقلك؟ ليش في شي مرة بخلت عليكي أنا أو طلبتي طلب وما لبيت لك إياه؟ هو يعني وللحق والله أنت مالك مقصر علي، الله لا يحرمني منك. إيه والله مين هي؟ بحكي بس بطوق ذهب. لعيونك أحلى طوق ذهب. رويدة بنت خالك أبو عبدو. أيوه. إيه شو قالت لك كمان؟ لا هي أسرار بنات، وأنا مأمنة إني ما أحكي، والأمانة صعبة، بس في وحدة تانية مشغول بالها كتير كتير عليك. منو هي؟ ولا يكون بدك طوق ذهب تاني؟ لا هي عن جد بدها طوق ذهب. إيه منو هي؟ زكية بنت خالك أبو صفوان. سميحة بلا مسخرة، بالله بلا هالسيرة. شلون صار وضاح؟ إن شاء الله أحسن. الحمد لله أحسن، وابن أخي صفوان بكرة جاي يغير له على الجرح. ماشي، لا أطلع شق عليه لبي ما تساوي لي عشاء، الله يرضى عليك. على راسي. أهلين يا أبي. خليك متسطح يا أبي، خليك متسطح يا أبي. سميحة في شاط فواكه بالمضافة ساوته بنت خالك أبو عبدو، نطي سناولي لأخوك. على عيني يا أبي. مالي نفسي يا أبي. هلا بس تشوف الشاط تنفتح قبليتك. حاضر يا أبي. يلا بدك تشد لي حيلك، ناويين نخطب لك إن شاء الله يا أبي. أمك منيشنتلك على عروس بنت حلال، ولازم نحكي بالبنت لأنه البنت المنيحة بهالأيام تنفق دغري. بس مو بكير على الجواز؟ لا مو بكير يا أبي، مو بكير. بنت الحلال مو كل يوم بيلاقيها الواحد. بعدين بدنا نفرح فيك ونشوف أولادك على إيديك قبل ما نموت يا أبي. الله يطولنا بعمركم يا أبي. لك يا أبي إذا ما متنا اليوم لنموت بكرة. ما بدك تعرف مين هي البنت؟ مين هي؟ على أساس إنك ما بتعرف يعني. ما بعرف يا أبي مين هي. وضاح على أمان يا فرعون. مين هي يا أبي؟ بنت خالك أبو عبدو، شو رأيك فيها؟ إيه؟ يعني بنت خالي أحسن من حدا غيرها، المهم تكون عاجبتكم يا أبي. ماشي يا أبي ماشي. أصبحنا وأصبح الملك لله. لا اله الا الله. صباح الخير تقبرني. صباح الخير، شلون راحت علي هيك غفوه وروحت صلاة الصبح بالجامع؟ والله ما بعرف، يمكن لانه تاخرنا بالسهرة امبارح. لا حول ولا قوة الا بالله، للحق لكان صلي قبل ما تطلع الشمس. انا صليت ودعيت لك. تقبل الله منا ومنكم. مين هذا اللي جاينا من الصباح يا فتاح يا عليم؟ يا مختار. لك ايوه ايوه. يا الله هنعمله كيف؟ الله يسعد لي صباحك. اهلين باب نجيب، لخير شو جايبك قبل الشحاده وبنتها؟ هاي جيت على الميعاد سيدي راسي. انو ميعاد؟ مو حضرتك قلت لي امبارح مر لعندي بكره الصبح مشان تحصل لي حقي؟ لك انو حق؟ حقي من اللحمة سيد راسي، شباك لتكون نسيت يا مختار، الله يسترك. لا حول ولا قوة إلا بالله، هلا جايين من الصبح مشان اللحمة؟ والله يا مختار خفت إذا تأخرت ما لاقيك، وبيني وبينك خفت أبو فخري ينفق اللحمات. أبو فخري فتح دكانته؟ فاتح سيد راسي، فاتح ليك وعم يذبح. ايه بتروح لعنده بتقول له بيسلم عليك المختار وبيقول لك اعطيني نص رطل لحمه هبره وهو بيحاسبك. والقشه والراس سيد راسي. والقشه والراس والبطيخ المبسمر. مختار والله خايف اذا رحت لعند ابو فخري ما يصدقني. ماشي، روح على الحاصل، خد ديبه معك خليه هو يقول له. ايه الله يخلي لنا المختار، كتر خيرك يا سيد راسي. مين هو هذا ابن عمي؟ هذا ابو نجيب. شو بده ابو نجيب؟ من امبارح لليوم لاحقني على شقفة لحمة. شقفة لحمة؟ ايه نعم شقفة لحمة. وين القهوة؟ على راسي تقبرني. يلا ساويها لأتوضى. لا اله الا الله.